شو وضعكم هون انت ياسين؟ بدك تحكي لنا عن وضعكم هون بالابو. لا اكل، لك مي ما في مي، لك كل يوم عملنا لك كل يوم على الرقاع بنكسر ظهرنا على الارض. لك لا حرامات لا ضروري، اذا بنرجع بنقدم من بيت تبعها بنقدر، لك اذا طلعنا بننقذف يعني بننقذك ما بتعرفوا انت. لك الله يوفقك قال الشهر الاسد، لك هون كل الاطفال عم تموت من الجوع والخرف. ليش مرتاح؟ النسوان عم تموت والاطفال والشباب والرجال وكلها. يعني انا ابي ما هون، شو بدي لكم يعني؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني بس طالبين منكم الامان، لك الامان يا اخواني الامان، لك يا الله كل الدول العرب ما عم تحسوا فينا، لك كل هالبلاد ما معنا، لك بس غير الله معنا الحمد لله. الله يفرج يا رب، الله يفرج.